السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى الجزء المشترك العلمي المسلك الدولي. في هاد لا سيونس إن شاء الله غادي نشوفو واحد البارتي في لي فونكسيون نيميريك إكزاكتومون في البارتي 2 اللي فيها الريبريزونطاسيون غرافيك ديال واحد دو فونكسيون. هاد لي دو فونكسيون هما مهمين في هاد السنه هادي. بروميير فونكسيون هي هاد الفونكسيون هادي اللي هي فونكسيون بولينوميال دو دوزيام دوغري، تتكتب دو فاسون جينيرال دو سيت فاسون ax au carré plus bx plus c. هادي c'est une fonction polynomiale de deuxième degré. D'accord? A ou B ou C, ce sont des nombres réels. Bien sûr, A différent de 0. D'accord? Donc, cette fonction, c'est une fonction polynomiale de deuxième degré. تنهتموا بها هاد السنة هادي، وخاص أي تلميذ في الجدول المشترك العلمي خاصو يعرف يلقى لي فارياسيون ديال الفونكسيون، ويعرف يدير حتى الريبريزونطاسيون غرافيك ديال الفونكسيون. داكوغ؟ انا اليوم جيت نهضر على كيفاش نحدد لو ريبريزونطاسيون غرافيك ديال هاد الفونكسيون هادي. داكوغ؟ غادي نعطي القاعده ومن بعد نعطيو واحد ليكزومبل ليكزارسيس نخدمو فيه الريبريزونطاسيون. دونك الله يرضى عليكم دو فاسون جينيرال عندنا جوج الحالات هنايا. بروميير هنا نهضر على طابلو دو فارياسيون بالنسبه لهاد لا فونكسيون. بروميير كا الا كان هاد هاد العدد هذا اللي مضروب في اكس او كاري الا كان بوزيتيف، طابلو دو فارياسيون كيفاش تيكون؟ طابلو دو فارياسيون في هاد الحاله دو اف تيكون كوم سا. شي راه خاصو يتحفظ الله يرضى عليك. كنهضر ملي تيكون هاد الكويفيسيون اللي مضروب في اكس او كاري الا كان بوزيتيف، ها كيفاش تيكون طابلو دو فارياسيون. حفظها اكس هنا اف دو اكس، هنا كنمشي نحسب ناقص بي على 2 ا. بي راه هو هذا و ا هو هذا، دونك ناقص بي على 2 ا كنحسبها تلقى واحد لو نومبر كتبو هنايا. هنا بيان سور موال انفيني بلوس انفيني. علاش؟ لان هاد الفونكسيون راه ديفيني سور ار، الدومين دو ديفينيسيون ديالها هو ار. هنا شنو تنجي ندير الله يرضى عليك؟ ملي تيكون ا بوزيتيف ديما السهم هنا عندنا هابط، ديما ملي تيكون ا بوزيتيف هنا هابط وهنا تيكون طالع. بيان سور في هاد البلاصه راك تحسبوا ليماج ديال هاد العدد اللي عندكم هنايا اف ديال موان بي على 2 ا. اذا طابلو دو فارياسيون تري سامبل، هادي متى تكون ا كبر من زيرو. الا كانت ا صغر من زيرو، دوزيام كا سي ا. الا كانت عندنا ا صغر من زيرو، طابلو تيكون في هاد الشكل هذا. هنا اكس، هنا اف دو اكس موان انفيني بلوس انفيني توجور موان بي سور 2 ا. الا كانت ا صغر من زيرو، اوليو باش يكون هنا سهم هابط تيكون طالع، وهنا تيكون هابط. دونك هادشي ساهل باش يتحفظ. الا كان ا بوزيتيف سهم هابط وسهم طالع، الا كان ا نيجاتيف سهم طالع وسهم هابط. Ça veut dire la fonction في هاد الحالة هنا elle est décroissante sur هاد l'intervalle و croissant sur هاد l'intervalle، وهنايا croissant décroissant. ولكن تنهضر غير على لي فونكسيون اللي هما بولينوميال دو دوزيام دوغري اللي تيتكتبوا على هاد الشكل هذا، هما اللي عندكم في هاد البارتي 2. داكوغ؟ تيبقى كيفاش هاد لاكورب ديال هاد لا فونكسيون كيفاش غادي يكون رسمناه. في هاد الحالة هادي الا رسمتي لاكورب غتلقاه داير بحال هكا. شوف معايا هاد القادير، قادير هاك كوم سا، وتلقى واحد لاكس هنايا. هاد لاكورب غتلقاه سيميتريك بارابور هاد لاكس. وشنو كيتسمى هاد لاكورب؟ كيتسمى ان بارابول. عقل على هذا تيتسمى بارابول. دونك بالنسبه لاكورب ديال هاد لا فونكسيون شنو تنسميوه اون بارابول. باش تيتميز هاد البارابول تيتميز بجوج الحويجات. كيتميز بين هاد البوان هادي اللي تتكون هنايا كنسموها لو سومي، كنرمزو ليها غالبا ب اوميغا، و لي كوردوني ديالها شنو تتكون؟ لابسيس تيكون هو هاد العدد هذا اللي هو موان بي سور 2 ا،
والأوردوني هو ليماج ديال هاد العدد اف ديال موان بي سور 2 بيان سور. داكوغ. إذا البارابول باش تيتميز بان سومي كنكتبوها كوم سا، وكيتميز بواحد لاكس. هاد لاكس هذا كنسميه لاكس دو سيميتري. هذا لاكس دو سيميتري. ليكواسيون ديال اكس تساوي موان بي سور 2 الشيء اللي تنشرح فيه دابا غادي نطبقو دابا في واحد ليكزارسيس باش الامور تكون تري كلير. داكوغ. تري بيان. دونك شنو قلنا؟ لا كورب ديال هاد الفونكسيون اللي هي بولينوميال دو دوزيام دوغري تيكون عندنا على هاد الشكل هذا الا كانت ا بوزيتيف. ها هي ديكرواسون كرواسون ديكرواسون كرواسون تيكون داير بحال هاد الشكل هذا. وهاد الشكل هذا كنسموه بارابول. قلنا تيتميز بهاد البوان هادي كتسمى لو سومي، وكيتميز بهاد لاكس كنسموه لاكس دو سيميتري. يعني هاد الطريف هذا راه هو لو سيميتريك ديال هذا بارابور هاد لاكس. مزيان. فهاد لو كا ملي تتكون كرواسون ديكرواسون هذا تيتقلب تيولي داير هاك. لا كورب في هاد الحاله يكون داير هاك. هذا غادي يكون هو لو سومي. داكوغ. هاد البوان هادي هي لو سومي ولي كوردوني ديالها موان بي سور 2 ولوردوني يكون اف ديال ليماج ديال هاد العدد. وهذا بيان سور راه هو كنسموه لاكس دو سيميتري. دونك البارابول نعقل عليه الله يرضي عليك اما تيكون بهاد الشكل هاك ولا بهاد الشكل هاك. كاين عندنا دي بارابول اللي تيكونوا كوم سا اولا هاك. هادو ما عندكمش هاد السنه هادي. دونك غنشوفو غير دو بارابول. بارابول صاد الفوق بهاد الشكل وبارابول صاد لتحت بهاد الشكل هذا. داكوغ. تري بيان. هنا خاصنا نديرو واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون باش نفهمو الامور. ليكزيرسيس ها هو. عندنا هاد ليكزيرسيس عندنا واحد لا فونكسيون ديفيني كوم سا اف دو اكس ايكال موان اكس او كاري بلس 12 اكس. هاد الفونكسيون راه تتكتب على هاد الشكل هذا. هنايا هو موان 1 و بي هنا هو 2 و سي ما كايناش هنا راه بحال عندنا بلس 0. اذا هاد الفونكسيون راه كتكتب على هاد لا فورم. دونك حتى هي الا درت لها لا كورب ديالها راه غيخرج ليا بارابول. داكوغ. هادي المعلومات الاولى اللي تناخذ. اون فوا نشوف فونكسيون نعرف شنو يكون عندي. اذا غنشوف فونكسيون بولينوميال دو دوزيام دوغري دونك لا كورب اما غادي يكون هاك ولا غادي يكون هاك. تري بيان. دونك نبداو على بركه الله نجاوبو على هاد لي كيسيون. نبدا ب بروميير كيسيون. ديتيرميني دي اف. دي اف هنا تري سامبل ما كاينش عندنا صعوبه. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ دي اف ريبونس بيان سور غنجاوبو كاع حنا في ورقه اخرى. نخلو هاد الورقه هنايا باش يبقى الامور تبقى كلير. فوالا غادي ندير كيسيون 1 دي اف. دي اف هنايا بالنسبه للكيسيون هي ار. نقدر نكتبها ديريكتومون ونجوستيفي كار اف est une fonction مالا polynomiale. Polynomiale. Et c'est terminé. Deuxième question. Dresser le tableau de variation de f sur df. هنا قال لي dresser le tableau de variation de f. فهاد الكيسيون راه يقدر يعطيني كيسيون اخرى يقول لي étudier les variations. دونك باش ندير طابلو دو فارياسيون خصني بعدا نعرف لي فارياسيون ديال اف. هنا باش نحددو لي فارياسيون ديال واحد الفونكسيون بولينوميال دو دوزيام دوغري عندنا قاعده كنجي ديريكتومون شنو نجي نكتب او ما اشحال تتساوي. هنا راه شحال هي موان 1 نكتب موان 1 صغر من زيرو ياك. فوالا. دونك هنا نذكركم بالورقه اللي شفنا قبيله. الا كانت اصغر من زيرو ها كيفاش يكون عندنا طابلو دو فارياسيون تكون كرواسون ديكرواسون. هادشي نحاول هو اللي ندير هنا. او لا اقصى من ناقص واحد كنمشي نحسب هاد موان بي سور اي موان بي سور 2 شحال تساوي موان بي سور 2. ها هي لا فونكسيون موان بي راه هي 2 على 2 فوا ا راه هي موان 1 غتولي موان 2 سور موان 2 شحال تساوي سي 1. تري بيان. هنا الامور تري كلير. طابلو دو فارياسيون كي غادي يكون شتي هنايا فهاد لا كيسيون كون قالو لي غير étudier لي فارياسيون
نجي ديريكتومون شنو نقول لهم اف من نكتب هادو بجوج ونقول لهم اف الي كرواسون سور لانترفال من موان انفيني حتى لهاد العدد واحد اي ديكرواسون سور لانترفال ان بلس انفيني. هنا طالبني طابلو دو فارياسيون دونك غادي ندير هداك الشيء اللي شفنا هنايا. راه قلت لكم بلا هادي قاعده عقلوا عليها. ملي تتكون ا نيجاتيف غندير اكس اف دو اكس هنا موان انفيني هنا بلس انفيني موان بي على اثنان هي حسبناها هي واحد. لا فونكسيون كي دايره هنا ملي تكون اصغر من زيرو كرواسون ديكرواسون هي كرواسون ديكرواسون. هنا كنحسبوا ليماج ديال واحد. شحال ليماج ديال واحد؟ الا مشينا حسبنا اف دو ان هي ناقص واحد او كاري بلس دو فوا ان ناقص واحد او كاري هي موان زان لانه هنايا هاد الموان راه بعيد على البويسونس غنحسب هاد البويسون نكتب حداها موان بلس دو راه هي ان دونك هنايا ليماج حتى هي كتساوي واحد. داكوغ هنا تنكون ساليت الجواب على الكيسيون دو. داكوغ كاين اللي في هاد الكيسيون دو كيمشي يدير لو طو دو فارياسيون. تنعرفو طو دو فارياسيون هو هذا تي اف كتساوي اف ديال ا ناقص اف ديال بي سور ا موان بي. ولكن هنا غادي تعطلو لي فونكسيون بولينوميال دو دوزيام دوغري. افضل طريقه باش تعرف لي فارياسيون هي هادي وهاد الطريقه راه تشوفها في البارتي 2 اللي فيها البارابول وفيها لي بيربول. داكوغ لانه كاين البارتي 1 فيها غير الجينيراليتي. Très bien. D'abord, je passe à la question 3. Question 3, شنو قال لي؟ Déterminer les points d'intersection de CF et les axes de repère. هنا تي CF راه هو لا كورب. داكوغ يعني هنا تيقول لي حدد هذوك لي بوين دانترسيكسيون ديال لا كورب مع لاكس مع لي زاكس ديال الروبير. الروبير عنده دو زاكس كاين لاكس دي زابسيس وكاين لاكس دي غادي نحدو لانترسيكسيون مع لاكس دي زابسيس. لانترسيكسيون de CF et l'axe des abscisses. هنا ملي تنبغيو نحدو لانترسيكسيون ديال CF مع لاكس دي abscisses نمشي ديريكتومون نحل هاد ليكواسيون f de x égale 0. عقل على هادي f de x égale 0. إلا لقيت هاد ليكواسيون عندها سوليسيون صافي دير CF يقطع لاكس دي abscisses في بوان وحده. إلا لقيت دو سوليسيون يكونوا دو بوان. لقيت 3 سوليسيون 3 بوان اكسيتيرا. إلا لقيت هاد ليكواسيون ما عندها سوليسيون صافي دير سي اف ما غاديش يقطع ليا لاكس دي زابسيس. إذا هادو أمور نكون عارفها. اف دو اكس غادي نعوضوها. شحال تساوي اف دو اكس؟ سي موان اكس او كاري بلس 2 اكس ايكال 0. هنا هادي ايكواسيون دو دوزيام دوغري إما ندير دلتا ولا بارفوا نقدر ندير غير الفاكتوريزاسيون. هنا الفاكتوريزاسيون أحسن. اكس فاكتور موان اكس بلس 2 ايكال 0. x égale 0 ou moins x plus 2 égale 0. لأنه عندنا produit nul. x égale 0 ou moins x نحولوها لجهة الأخرى تولي x égale 2. نقدر ندير هنا 2 moins x نحولها تولي أولا نخلي moins x هنا 2 الجهة الأخرى تولي moins 2 ومن بعد نضرب في moins 1 تولي x égale 2. إذا شنو هما لي سوليسيون؟ عندنا 0 وعندنا 2. Très bien. دابا شنو غادي يكونوا لي؟ Alors donc les points d'intersection sont غادي تقدر تسميهم. ناخذ البوان الاولى شنو غادي تكون؟ غادي يكون لابسيس ديالها زيرو ولوردوني ديما زيرو لانه كاع لي بوان اللي كاين في لاكس دي زابسيس كلهم لوردوني ديالهم زيرو. خذ هاد تكتبو هنا وهنا ديما زيرو عاوتاني 2 ولوردوني ديما زيرو. حيت البوان دانترسيكسيون مع لاكس دي زابسيس راه كاينه في لاكس دي زابسيس وكاع لي بوان اللي كاين في لاكس دي زابسيس ديما لوردوني ديالهم زيرو. اذا هنا في لابسيس هنا وهنا كنديروا لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ها زيرو ها 2. اما في لوردوني ديما كنديروا زيرو. تري بيان. هنا ما بغيتش نسميها بغيت تعطيهم شي اسم بحال 0 0 ديرها هي او. هادي بغيت تسميها ديرها بي ماشي مشكل. ما بغيتيش كاع تسميهم بلاش. ندوزو عاوتاني لبارتي 2 اللي هي لانترسيكسيون de CF et quoi? Et l'axe désordonné. هنا الله يرضي عليكم. إلا كان CF غادي يقطع لاكس ديزوردوني تيقطعو في بوان وحده لي كوردوني ديالها واضحين. l'intersection de CF et l'axe désordonné نقدر ديريكت نجاوب أي le point de coordonnées 0 f de 0.
c'est-à-dire البوان زيرو و اف دو زيرو إلا مشينا حسبنا غادي نلقاوها زيرو. اف دو زيرو هي موان زيرو كاري بلوس دو فوا زيرو دونك سي زيرو. Et c'est terminé. D'accord. Donc ديما الله يرضيك لانترسيكسيون ديال سيف مع لاكزيزون ما فيهاش مشكل. هاد كتكون بوان وحده. الا كان سيف تيقطع لاكزيزون ما تكونش بزاف ديال لي بوان، اما بوان وحده ولا ما كاينه. فوقاش ما تكونش سيف ما تيقطعش لاكزيزون، متى تكون اصلا اف ني با ديفيني اون زيرو، يعني زيرو ما كاينش في الدومين دو ديفينيسيون. اما الا كان زيرو في الدومين دو ديفينيسيون راه ضروري سيف غادي يقطع لاكزيزون في هاد البوان هادي. Très bien. Maintenant, je passe à la quatrième question. Adora des questions qui t'offrent les devoirs. Détermine la nature de CF et précise ses éléments car la question que tu as besoin de devoir. D'accord? Tu dis la nature de CF, هنا تيبغي كيطلب مني نقول ليه هو CF parabole ولا hyperbole. Hyperbole مازال غادي نشوفو في الفيديو لا فيديو بروشان نشوفو شنو هو. دونك هنايا هذه فونكسيون polynomial de deuxième degré, donc CF va du coup parabole. Je vais préciser ces éléments caractérisés. Les éléments caractérisés de la parabole, je vais le sommet. D'accord? درنا عليه قبيله بحال مثلا لو سومي هنا في هذا الشكل راه هو هذا البوان هادي، وفي هذا الشكل هذا راه هو هذا البوان هادي. ثم ليليمون الاخر هو لاكس دي سيميتري اللي هو هذا. في هذه الحاله هو هذا. ديما تتكون ليكواسيون ديالو اكس ايكال موان بي سور 2 ا. تحفظ هذه. D'accord? Donc, je vais écrire la nature de CF est quoi? Est une parabole. Est une parabole. On a les éléments caractérisés. 200 mais quoi? غالبا ترمزوا لي بأوميغا. موان بي سور 2 ديجا موان بي سور 2 حددناها شحال هي واحد، و اف دو واحد راه هي لقينا ديجا قبيله راه هي واحد. و الا بغيت تحدد لي كوردوني ديال لو سومي غير من طابلو دو فارياسيون ديما هاد لي كوردوني هما هاد العدد اللي كاين هنايا. لابسيس 1 هو اللي خاصك دير هنا، والعدد اللي كاين هنا هو اللي دير هنايا. يعني مبغيتش تضيع الوقت سير غير هاد العدد اللي كاين هنا في الطابلو دو فارياسيون، هذا هو لابسيس كتبوه هنايا، وهذا هو لوردوني كتبوه هنايا. وراه اكزاكتومون هاد واحد راه هي ناقص ب على 2 ا، وهاد واحد راه هي ليماج ديال هاد العدد. داكوغ؟ اذا اوميغا نقدر نخرج لي كوردون ديالها غير من هنايا. فوالا. سانكيام كيستيون. شنو قلت؟ اون بارابول دو سومي اوميغا مازال ما حددش ليليمون الاخر. et d'axe de symétrie d'équation. كنعطي ليكواسيون ديالو ديكواسيون اكس كتساوي اش هاد العدد هذا، وهذا راه اكزاكتومون شنو هو ناقص ب على 2 ا. داكوغ؟ هنا ساليت. نمشي دابا لكيسيون 5 وهذه هي اللي تتهمني انا في هاد لا فيديو، هو كيفاش نرسم بارابول. سي تري امبورطون، خاص بارابول ما تلقاش فيه مشكل. ناخدو هاد الرسم هذا وشوفوا الله يرضي عليكم تبعوا معايا مزيان. اول حاجه نبدا بها في الرسم ديال البارابول هي لو سومي. شنو قلت انا؟ قلت سي اف راه واحد البارابول اللي لو سومي ديالو اوميغا 1 اذا هاد 1 خصني نمشي نرسمها هي الاولى. فين كاينه 1 هي هادي، هاد البوان لابسيس ديالها 1 دونك هادي اوميغا. كنجي هنا كنرسم هاد البوان، وملي تنرسم هاد البوان شنو تندير؟ كندير واحد الخط هاك افقي اوريزونتال، نديرو هاك نتعود نديرو هاك. هنا خصني نشوف لا كورب كي غادي يكون، واش غادي يكون عندي داير هاك ولا داير هاك، اما صاد الفوق ولا لتحت. هنا الفونكسيون هي اللي تتحدد ليا. هنا شوف غير من طابلو دو فارياسيون، شوف السهم طالع وهابط، هنا تيبان ليا داير هاك، شوف تيبان ليا داير، يعني يكون عندي هذا هو اللي غادي يكون عندي. داكوغ؟ اذا لا كوربا ما يكونش من الفوق، يكون هنا لتحت. اذا شنو تنجي ندير؟ كنجي هنايا ندير هاك، كنبدا واحد شويه هاك، كون كان غادي يكون الفوق ندير هاك. هنا درت فوالا هاك. تري بيان.
ابخي شنو تندير ديجا حددت لي بوين دانترسيكسيون مع لاكس دي زابسيس ولاكس دي زوردوني. شنو هما لي بوين اللي كتلقيت لانه خص يدور من خص يدوز منهم السي اف. بالنسبه لاكس دي زابسيس كنا لقينا 0 0 و 2 0 فين هاد 0 0 0 0 هي هادي دونك السي اف خصو يدوز من هنايا و 2 0 فين هي 2 0 هي هادي خصو يدوز عاوتاني حتى من هنايا و لانترسيكسيون مع لاكس دي زوردوني 0 0 اللي هي هادي دونك هاد لي بوين ضروري خصو يدوز منهم السي اف. من بعد شنو غادي ندير دونك انا غادي يكون الشكل داير هكا. ابخي نقدر نرسمو هاد لاكس دو سيميتري. لاكس دو سيميتري كيدوز ديما من هذيك لو سومي اوميغا تيكون بحال فيرتيكال عمودي. ديرو بخط متقطع داكوغ فوالا. اذا شنو تندير انا هنايا ملي كنرسم هاد لاكس دو سيميتري يكفي نرسم غير هاد الجهه. الا رسمت هاد الجهه كنديرها لو سيميتريك بارابور هاد لاكس الجهه الاخرى. يعني الا عرفت مثلا عطيت دي بوين هنايا اللي يدوز منهم لاكو هادوك لي بوين رسم لو سيميتريك ديالهم بارابور هاد لاكس الجهه الاخرى وانا ساليت مزيان. انا يلا تنعرف هاد لي بوين لانه هادشي اللي عطوني لي كيسيون اللي فاتو. نقدر ندير واحد الطابلو شنو تنسميه كنسموه طابلو دي فالور. هاد الطابلو دي فالور شنو دير فيه شوف الارض هادي دير هنا اكس هنا اف دو اكس وخذ واحد 3 بوين. بغيت تاخذ 4 ولا 5 اللي يعجبك. انا يكفيني غير 3 مزيانين و 2 راه مزيانين ولكن هاد لي 2 بوين فين تاخذهم سي ميو خذ دي بوين اللي يكونوا على اليمين ديال هاد لاكس دو سيميتري من الاحسن. انا تنعطيك طريقتي اللي هي تري فاسيل دغيا تجاوب. خذ غير لي بوين. شنو تيعني هذا انه هنا ملي تنبغي نعمر هاد الجدول تناخذ دي فالور بور اكس كتختار انت دي فالور ومن الاحسن يكونوا دي فالور اللي تيكونوا كاينين في اللاكس دي زابسيس ويكونوا على اليمين ديال هاد لاكس هذا اللي هو الخط المتقاطع اللي كنسميه لاكس دو سيميتري. نقدر ناخذ 2 و 3 و 4 2 3 4 باغ اكزومبل. كنمشي نقلب على ليماج ديال 2. شنو هي ليماج ديال 2 الا حسبت ليماج ديال 2 f ديال 2 égale à moins 2 carré plus 2 fois 2 تولي moins 4 plus 4 c'est 0 2 0 ديجا هادي راه ديجا عندي دونك هاد البوان ديجا كاين مزيان. ناخدو 3 الا خديت 3 شتولي عندي f ديال 3 égale moins 3 au carré plus 2 fois 3 تولي هنا moins 9 plus 6 donc c'est moins 3. هيا moins 3 3 moins 3 هيا فين هي تكون هنا. بغيت تاخذ حتى 4 حتى هي ماشي مشكل دونك ولكن نشوفو شنو عطينا moins 4 au carré plus 2 fois 4 شتولي هنا ناقص 16 plus 8 هي moins 8 اذا 4 moins 8 ها 4 moins 8 غتكون هابطه بزاف دونك بلاش هادي. لا بالك غادي تكون هابطه بزاف بغيت ديرها ماشي مشكل هادو راه كافيين. دونك انا شنو غندير نرسم لاكوب هنايا في هاد الجهه هادي نقاد مزيان هداك الشيء لو سيميتريك ديال هاد البوين راه هو هاد البوين داكوغ بارابور هاد لاكس و لو سيميتريك ديال هاد البوين الا استغلينا غير التربيعات رباط المربعات تتكون هنايا في هاد البلاصه داكوغ. ما كانوش التربيعات راه تتاخد بركار خط هنا واحد القوس هنا قوس هنا من بعد قوس هنا قوس هنا تلقاهم تتقاطعوا في هاد البلاصه بحال تنشا لو سيميتريك ديال واحد بوين بارابور اون دوات. من بعد كنرسم السيميتريك ديال هاد الكوتي هادي ديال هاد لاكوب هاد البارتي هادي هنا في هاد الجهه دونك شي يولي عندنا داير هاك واحنا سالين هنا تقدر تزيد شويه فوالا. اذا هذا شنو هذا راه هو سي اف. ملي تنسالي تندير هنايا نقدر ندير هنايا او هنا غادي ندير اي وهنايا غادي ندير جي واني ساليت. اذا الرسم هو هذا
Très très simple, mais fisso. D'accord? Très bien. Chers élèves, maintenant, donc c'est terminé. Je vous donne rendez-vous la prochaine fois. Inch'Allah, غادي نشوفوا vidéo sur l'hyperbole. D'accord? Et après, nous avons chez exercices ou les deux exercices pour préparer au contrôle. Merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous la prochaine fois. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.